استغفر الله العظيم يا رب. في مباراة لحرقة الدم، في ماتش بص انا اتكلم شوية كلام وبعد كده ادخل على الإدارة اللي هي السبب في كل ده. بس ماتش لحرقة الدم، حرق الدم، كسبان 2-0 وبتلعب في الزمالك ومش عارف تحافظ على الجونين. كارثة يا معلم، دي كارثة. انا عارف ان اداء الفرقة الموسم ده زفت، خرا، قطران، ولكن كسبان 2-0. ربنا بيكرمك في اول الشوط، جون ماشيه معاك، توفيق ربنا. بتتراجع شويه بس بعد كده بتمشي معاك برضو بجون فردي مش ملعوب ما بين شلبي وناصر منسي. ربنا كرمك بجونين، بتفتح الدفاع. يا نهار اسود، بتفتح بتعمل ايه يا معلم؟ احنا اليومين دول بنشعبط في رضا ربنا في اننا نكسب ماتش، في اننا ناخد 3 نقط في الدوري. يا معلم انا مش عاوز انا مش ريال مدريد، انا مش برشلونه، انا مش بايرن ميونخ. كسبان 2-0 عمال تفتح لي نص الملعب والدفاع. ايه الدفاع ده؟ عمر جابر وشبانه انا مش عاوز اعاتب على الونش كتير يعني، ولكن لو هتيجي تبص على ال3 اهداف والريمونتادا التاريخيه للفريق المصري، ال3 اهداف كلهم جايين من ناحيه عمر جابر وشبانه. الاتنين بيهزروا، بالذات عم عمر جابر ده ابو 45 مليون، بياخد 45 مليون. 45 مليون عشان تحرق دمنا، 45 مليون عشان تنقطنا. يخرب بيت امي كده. يا لهوي يا جدعان، يا لهوي يا جدعان. ايه ده؟ اقسم بالله ايه ده؟ انا مش مصدق، مش مصدق. ده انا كده هديت شويه. ده انا قاعد بتفرج على الماتش بحرق دمي، وبعد الماتش عمال اقول بحرق دم على ايه يعني؟ على ماتش كوره وماتش زمالك، ولكن الواحد غصب عنه عشان الواحد بيحب الزمالك. بس ايه حرقه الدم دي؟ ليه تحرق دمنا يعني؟ ليه يعني؟ هو انتوا ما بتاخدوش فلوس يا جدعان؟ هو انتوا ما بتاخدوش ملايين يا جدعان؟ هو انت عم عمر جابر، انت واللي رجعك الزمالك الله يحرقكم انتوا الاتنين، عاوزين ايه مننا؟ مش فاهم. مش عارف تطلع الكرة، مش عارف تغطي. تعالى كده نبص للجون الاولاني، هتلاقي شبانه متقدم وسايب المهاجم وراه اللي هو جريندو. جريندو ده على فكره ما بيعرفش يسجل اهداف غير في الزمالك، يعني هو قدام الاهلي تلاقيه بيضيع انفرادات والجون فاضي عادي. اي ماتش قدام بيراميدز عادي بيضيع انفرادات والجون لو الكره على الخط هتلاقيه بيطلعها بره، بس بيجي قدام الزمالك قدام الزمالك وبيفتكر ازاي الجون بيجي يعني. ولكن الجون الاولاني عم شبانه سايب جريندو وراه في ظهره، وعم عمر جابر بيتفرج زينا زيه، بدل ما يعمل فولو او ينبه على شبانه، يا شبانه امسك جريندو، لا الاتنين في ملكوت الله سرحانين. فعم اتلعبت من ورا شبانه، فالمفروض مين اللي يغطي في الحته دي؟ الباك رايت اللي هو عم عمر جابر، مش عم ولا حاجه يعني، الزفت عمر جابر. فعمر جابر كان بيتفرج زينا زيه، فالواد جريندو راح انفراد، هوبا الجون الاول خلصت 1. المصري اساسا على فكره الزمالك احنا ما رحناش على الجون غير فرصتين اللي احنا جبناهم جون، واللي هم كانوا معانا توفيق ربنا. ولكن المصري مضيع اكتر من 10 تجوان. انت تطلع الشوط الاولاني خسران سكور، فربنا سترها معاك وطلعت الشوط الاولاني كسبان 2-1. ايه المفروض يحصل بقى الشوط الثاني؟ تعليمات من عبد المقصود اللي عامل لي فيها جوارديولا، وهو ما حصلش رضا عبد العال، يعني رضا عبد العال بيفهم اكتر منه. فالمهم الشوط الثاني داخلين، المصري اللي ماسك كوره واللي بيهاجم، ودفاع الزمالك انا مش فاهم مين يعني. انا شايف 3 بس قبل ما عبد الله جمعه يخرج، انا شايف 3 بيلعب ب3-4-3، اللي هو عمر والونش وشبانه، والثلاثه فاتحين. الثلاثه مفتوحين على الاخر، يعني الثلاثه فاتحين دفاعاتهم، وكل واحد مش عارف هو بيلعب فين ولا متمركز فين ولا مين المان. تحس ان ايه لما تيجي تبص على الونش وشبانه كده، تحس ان هما بيتخانقوا على بعض مين اللي يمسك المان. فهم الاثنين او هم الثلاثه بالنسبه لعمر جابر، فالشبانه يقول لعمر جابر ايه؟ يا عمر تعال امسك المان، تعال امسك المهاجم. لا يا عم ده بتاعك انت، امسكه. هتتعازموا على بعض، هتتعازموا على بعض على مين يمسك. فهو روحوا سايبينه بقى. فالجون التاني تيجي تبص عليه، الكرة دي اتكررت اكتر من 20 مره في الماتش. الجون التاني بالذات، الشوط الاولاني اتكررت كتير بس ضاعت من لعيبه المصري. الكرة بتترفع عرضيات، يعني انت افتكر ماتش المريخ السوداني،
كل العرضيات جون يا معلم، اي عرضيه جون. ماتش بلوزداد عرضيه جون. الدفاع على البحري مفيش دفاع اصلا. فبتتكرر تاني، والجون التاني، الجون التالت، هما خلاص المصري متعادل 2-2. وابراهيم حسام حسن خلاص يا معلم هو شايف بره. ده سحب بقى سيف جعفر. يا سلام، ده انت كده ظبطت لي نص الملعب يا عبد المقصود، ده انت حبيبي. ومعرفش عمل تغييره تاني غريبه، طلع عبد ماشي سكر وبتاع، عمل ماتش مش هقول كويس ولا حاجه يعني، الدنيا هو برضه لسه صغير ولسه في اولى مباراته مع الزمالك، ولكن انت فتحت له الدنيا واديت له فرصه ان هو يلعب على الكاونتر اتاك المرتده، وانت دفاعاتك زفت. فهو لعب على الحته دي وعمل تغييراته بنزول عبده يحيى وكل الكلام ده كله. فعبده يحيى نزل وقدر يستغل ده، والجون الثالث جه للنادي المصري البورسعيدي فخلص الماتش. ايه بقى قابلني لو رجعت؟ ليه بقى قابلني لو رجعت؟ لان الزمالك اساسا ما بيعرفش يرجع. يعني احنا لما عملنا رومونتادا على المريخ السوداني انا اقسم بالله اتفاجئت اساسا، يعني الزمالك لما يدخل فيه جون ما بيعرفش يعمل رومونتادا. ده بالنسبه للماتش واللعيبه اللي بيحرقوا الدم يعني. ولكن كده كده هو موسم يخلص بمره، يا رب يخلص. انا نفسي اغمض افتح الاقي الموسم خلص. ولكن عشان اقفل الفيديو بسرعه، مرتضى والاداره ونادي الزمالك، اقسم بالله يا جماعه الكوره بعيده عن الاداره وكل الكلام ده. عمالين نقول اصل في حظ للاهلي الناحيه الثانيه، واصله نادي محظوظ، واصل مش عارف مين بيساعده. اقسم بالله ما في الكلام ده. اقسم بالله الحظ ده يا جدعان بيجي بحاجات بعيده عن الكوره بره الملعب. فانت لما تلاقي الاداره النفسيه من جوه مش حلوه، وكله بيقطع في كله، وكله بيحارب كله، وكله عاوز يبقى هو الاداره، وهو اللي عاوز يبقى هو الجامد. مرتضى اللي بيعاير الزمالك كل شويه، يعاير جمهور الزمالك، انا اللي جايب الصفقات، انا اللي جايب لكم اللعيبه، انا مش عارف ايه، انا اللي عامل الزمالك. لا، انت مش عامل الزمالك، انت مش عامل الزمالك. الزمالك هو اللي بيعمل قيمه لاي حد ينضم ليه. عكس الناحيه الثانيه في الاهلي، ما تلاقيش حد طالع يقول لك انا اللي عملت الاهلي، وانا اللي جبت صفقات، وانا اللي جبت بطولات، وانا حد لو ذكر اطلع قول كده في النادي الاهلي، اقسم بالله الجمهور ياكلوا. ولكن دايما يقولوا الاهلي هو منضاف ليا في السي في. فاي حد بينضم للزمالك او الاهلي فالكيان هنا وهنا بيضيفوا للاشخاص، مش العكس. فمرتضى عمره ما ضاف للزمالك. ضفت ايه؟ ده احنا في 2004 بسببك دخلنا في مشاكل. في 2014 و15 عملنا ماشي صفقات، ولكن ايه يا فرحتي ان انا العب موسم اخد دوري واقعد 6 سنين ما اخدش دوري. يا فرحتي ان انا اوصل لفاينل كاس كاس دوري الابطال في 2016 واقعد 5 سنين كمان ما وصلش النهائي. وبعد كده ادمر ده كله. يا معلم احنا ليه مش بنشتغل؟ ليه ما بنكملش على شغلنا؟ لان في الزمالك بيشتغلوا لمصلحتهم الشخصيه، واهم حاجه ان انا ابقى جامد واقول للناس ان انا جامد. اما هناك وزي ما اتكلمت كتير بيشتغلوا لمصلحه النادي الاهلي وبس. وحسبي الله ونعم الوكيل في كل من لم يراعي ضميره في نادي الزمالك. نادي الزمالك ملك لجمهوره ولمحبيه واساطيره المخلصه. اما اي حد بيدور على مصلحته الشخصيه فربنا ينتقم منه، وحسبنا الله ونعم الوكيل.